مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا